احمد التويري وتصريحات ما بعد الانتصار المهم هذا للافريقي. تفضل اسلام. شكرا لك امير مرة اخرى. كالعادة الى جنبي احمد الطويري مساعد مدرب النادي الافريقي. مبروك عليكم الثلاث نقاط، رغم اللي l'entame في الشوط الاول ما كانش كما يجب بالنسبة للنادي الافريقي، شفنا شوط ثاني خير برشا، وتقريبا الخطا نتاع نور الدين فرحاتي هو اللي سهل عليكم الشوط الثاني وخليكم تسجلوا الهدف الثاني. اليوم ثلاث نقاط مهمة لكم انتم في سباق البطوله. قبل كل شيء الحمد لله، هذا فضل من عند ربي سبحانه. ثلاثة نقاط مهمين في وقت مهم برشا. معناها النقاط، نتيجة المباراة أهم من كل شيء. اليوم باش تحصل على نقاط. ثاني باش نعرج على كلامك، تقولي معناها يمكن الخطا، علاش مشينا للخطا؟ علاش ما شفناش اللي عارفين اللي مقابله تنجم تكون صعيبه، باش تكون معناها ماهيش سهله، مقابله ديربي باش تلعب ماهيش على شوط واحد، باش تلعب على زوز اشواط. ما بين الشوطين اللي يلزموا يتعدل عدلناه، دخلنا باكثر عزيمه، ما كانش على الخطا، سجلنا الهدف الاول، اكدنا فيسع المرة هذه والنقطة الايجابية بالهدف الثاني، بعد سجلنا كيف كيف اكثر معناها من الهدف الثاني. الهدف من بعد تلغاه، ما نعرفش بعد صحيح ولا غلط، لكن اللي اهم من هذا الكل على المستوى الثاني اليوم كان فما استحقاق الحقيقه. شكر كبير للملاعبيه اللي كانوا يطبقوا كما يلزم، وخاصة كانوا قويين ذهنيا باش نجموا كما قلت انت نتجاوزوا l'entame تاع الماتش اللي بديناه. الحقيقة في الاول كنا خايبين، بعد حاولنا نتعاملوا مع مجريات المباراة. تحية كبيرة لهم على المجهود، ان شاء الله بقدره ربي معنا الانتصارات هذه نثمنوهم. اليوم قدامنا معنا زوج مباريات اخرين، نحاولوا نكملوا في نفس النسق. احمد، كي نقول خطا يعني على تفاصيل صغيرة تلعب اليوم الديربي، وكما قلت انت المهم ثلاث نقاط حتى على مستوى المعنوي، فما pression كبيرة زاد على الملاعبيه مطالبين بثلاث نقاط. اكيد يمكن هذه النقطة الوحيدة اللي كنا اكثر نقطة اعطينا لها ما عرناها اهتمام، كانوا باش يكون ضغط كبير المسلط على الملاعبيه، حاولنا الضغط هذاك نردوه لضغط ايجابي، حاولوا نحفزوهم بصراحة. معناها تشوف اليوم موجودة على عين المكان، وقت تشوف تو الجمهور هذا الكل والناس قاعدة معناها تدز معاك بالكيفية هذه، ما عندنا حتى حل كان باش نفرحوهم. الحمد لله يا رب. شكرا لك احمد الطويري، رجع لك الكلمة امير. شكرا.